ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. النهارده كده هعمل معاكم فيديو كده مختلف، تنظيف عميق للغساله، خصوصا الناس اللي عندها الغساله في اوتوماتيك دي. اكيد كلكم بتشتكوا من ريحه كمكمه الملابس، وان هي مش بتطلع نظيفه وفيها وبره وكده. يلا بينا نحل المشكله دي النهارده ونعمل شبه صيانه للغساله كده وننضفها داخليا تنظيف عميق جدا جدا. هيحول الغساله بتاعتك 180 درجه ويرجعها لك جديده، وان شاء الله ان شاء الله هنتفادى ريحه الكمكمه والحاجات اللي بتبقى في الغسيل دي. زي ما انتوا شايفين كده الغسالة متدمرة، تراب من الباب والفلتر زي ما انتوا شايفين. بصوا هبتدي بقى ان انا افكك كل حاجة فيها. هشيل درج المسحوق ده اول حاجة، شايفين بيبقى فيه كده رواسب برضو مسحوق. وهشيل الفلتر، وبعد كده بقى هاخدهم كده على الحوض بتاعي. بس قبل ما ابدأ ان انا اغسلهم هوريكم بقى انا هعمل فيها ايه. هبتدي بقى ان انا افك الغسالة زي ما انا وريتكم قربتلكوا كده. الغسالة فيها زي زرار كده مدور صغير اللي انا فكيته ده، وليه مكان بيتفتح منه بسكينة كده. بسن السكينة رفعته وبتلاقي تحته مسمار كده، صليبة، مسمار بتفكيه بالمفك الصليبة زي ما انتوا شايفين كده. ابتدي ان انا افكه. ممكن في ناس بقى يبقى متعب شوية معاها في الفك كده، لو هي ما بتعملش الموضوع ده كتير. يعني تعالي على نفسك كده واعمليه، ان شاء الله ان شاء الله يتفك. زي ما انتوا شايفين ده شكله كده انا فكيته. ابتدي بقى ان انا اشيل. شايفين بقى المروحة دي على بعضها كده بيبقى فيها كده وبر وحاجات زي اللي انتوا شايفينها دي بقى مش بيبقى جواها يعني كل حاجة قوي. اللي تحتها بقى هي اللي بيبقى تحتها بلاوي، واول ما هتفتحيها كده هتشموا ريحة اعزكم الله مقرفة. هنقلب المروحة كده. بعد ما نقلبها بنلاقي 3 مسامير تانيين اهو زي ما انتوا شايفينهم كده. ابتدي بقى ان انا افكهم عشان افك المروحة التانية. وانتظروا بقى اللقطة اللي جاية. اعوذ بالله. لازم كل فترة على الأقل، يعني على الأقل كل شهرين كده تعملي للغسالة الموضوع ده. مش مهم ان انت تجيبي مهندس ولا كلام من ده، اعمليها انت بنفسك. الموضوع سهل وبسيط جدا جدا. حافظي بس على المسامير دي ان انت ما تضيعيش حاجة منها. بعد كده بقى اهو هبتدي بقى ان انا ارفع دي برضو، لان دي بتتحط برضو غير المسامير، هي ليها نظام ضغط كده. فانت بتبدأي ترفعيها كده سنة سنة، وخلي بالك ان انت تقطمي منها اسنان او حاجه. بالراحه كده عليها واستيسي عليها وطلعها تطلع معاكي بكل سهوله اهو زي ما انتوا شايفين. شفتوا بقى المنظر؟ وعايزين الغسيل ما يطلعش ريحته كمكمه. انا نفسي كنت مهما احط دوني ومهما احط حاجات من دي برضو بحس ان الغسيل له ريحه مش كويسه. يعني اتاري فيه المنظر ده زي ما انتوا شايفين. فبقيت ان انا اعملها وما شاء الله فرقت معايا جدا. جربوها ان شاء الله الطريقه دي، تنظيف العميق للناس اللي غسلتها في اوتوماتيك. ان شاء الله هتعجبكم. شايفين بقى الفلتر ده انا بنضفه قبل كل غسله. يعني دي كانت غسله بس، يعني مش قادره اقول لكم يعني كمل حاجات، عشان كنت غسله مفروشات وحاجات من دي بتاعه الارض، فكان عامل كده. ما انا بعدها بقى عملت لها دوره التنظيف دي. هاخدهم كده على الحوض بتاعي وهبتدي ان انا اغسلهم. قبل بقى ما اغسلهم الاول بس عايزه اوريكم بقى انا هعمل فيها مسكت كده اللي هو السكوتش. شايفين بقى التراب ده بقى بتمسحيه كده بايديكي. اوعي تجيبي في المناطق دي ميه، بالذات المناطق دي، لان المناطق دي اللي هي قريبه من وحده التحكم بتاعه الازرار بتاعه الغساله، يعني ده مكان الكهرباء في الغساله. فالحته دي ما ينفعش ان انت تجيبي فيها ميه او كلام من ده. عملتها كده مسحتها زي ما انتوا شفتم. وهمسك الباب بتاعي بالاسبونجه كده ادعكه دعكه محترمه، وهشطفه برضو وانضفه. وشوفوا انا هعمله ازاي بالتفصيل. اهم حاجه يا جماعه عشان ما تبوظيش الدنيا وتخلي غسالتك تكهربك وكده. اهو وادعك كمان مكان الدرج يعني بتصبنيها تصبينه كده محترمه، بتنضفيها. صلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. بقى ولو وصلت معايا للجزء ده من الفيديو لسه ما حطيتليش اللايك، حطيلي اللايك وروحي كده اعملي غسالتك لو هي زي غسالتي، وارجعي قولي رايك في الكومنتات. في ناس بتجيب مهندسين تعمل الموضوع ده، بس انا شايفه ان هو مش مستاهل. الموضوع سهل جدا. احنا ستات يعني قروبه ونقدر نعمل كل حاجه في بيتنا. اهو زي ما انتوا شايفين كده. ودعكتها ودعكت الحله ودعكتها دعكه كده محترمه. الاسبونجه بتاعتي عليها سائل مواعين وخل، وبدعك بيه بقى.
بصوا كان لسه لي ثانيه وانط جوه الغساله. اهي زي ما انتم شايفين كده. هنا بقى بحط فوطه، شايفين الفوطه، علشان هبدا ان انا اغسل الباب، علشان لو نزل اي ميه ما تترسبش تحت الحله بتاعتي. اهو شايفين لو نزل اي حاجه بلحقها كده بالفوطه. اهو فوطه معاكي، لازم فوطه معاكي، اي ميه هتوصل تحت المنطقه دي هتنشفيها. اهو الباب بقى زي الفل معايا ونشفتها زي ما انتم شايفين. والجزء الداخلي بقى هبتدي ان انا اشطفه. وبتمسحي كده بواقي الميه بس، وترجعي تعصريها في اي مكان جنبك، وترجعي تمسحي تاني. وهنثبتها على كده بقى وننضفها تنظيف كده ايه عميق، نمسحها مسحه محترمه بقى. وبعد كده بقى هنروح للادوات بتاعتها. اهو زي ما انتم شايفين كده. بستخدم انا في غسيل الحاجات دي الفرشه القمر دي، حتى شايفينها هلكت معايا شويه. اي حاجه فيها بقى ايه يعني فتحات كده او حاجات من دي، بستخدم الفرشه دي حلوه قوي عن الاسبونجه، وتدخل في اي مكان كده وتنضفهم لي كويس جدا. انا اصلا بستخدمها في تنظيف الفلتر، مخصصه واحده منها اعزكم الله الاحذيه، وواحده للحاجات اللي زي دي. بينفعوني جدا، هما بيتباعوا اصلا 3 كده مع بعض حلوين قوي. غسلتها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تغسلي بقى الدرج كويس جدا، الدرج ده اللي بيبقى فيه الرواسب بتاعه المسحوق. ممكن يعني لو انتي بتحطي فيه المسحوق دايما تلاقي المية بتنزل في الغسالة ضعيفة، لان هو بيبقى فيه تكتلات مسحوق. هنا بقى كمان هغسل الجزء ده شايفين كله كده ايه، فتحات وحاجات كده متداخلة في بعضها. فالفرشة هي اللي بتنظف الكلام ده. لو استخدمتي سبونجة هنا هتفضل تشبك فيها بقى وتضايق فيكي، فهي الفرشة يعني بتجيب من الاخر بصراحة. غسلتهم كمان اهو. لسه بقى اغسل الجزء ده، شايفين كمل يعني تحسوا ان هي فيها يعني طينة، مش تراب كمان. حاجة صعبة قوي بجد بجد. انا نضفتها ومن بعدها غسلت فيها الستاير. هنزل لكم كده فيديو روتين قمر يعني بجد بجد. انا حبيت ان انا اعمل لها التنظيفه دي قبل ما اعمل الستاير، علشان طبعا الستاير فاتحين وانا اخاف عليهم ان هم يبقوا ريحتهم مش لطيفه كده او لونهم مش لطيف. فقلت لا لازم انضفها، وهي اساسا كان بقالها فتره كده غسلها مش عاجبني ومتضايقه منها. ونصيحة الناس اللي بتشتكي من غسيلة، انا كنت الاول يعني لما باجي اغسل غسيل فيها، انا اتعلمت برضه حبة حاجات الفترة دي فيها حلوة وفرقت معايا في الغسيل بتاعي. بتركبي دي كده زي ما انتم شايفين بالضغط الاول، وبعد كده بتركبي بقى المسامير. كنت بقول لكم بقى على الغسيل فرق معايا جدا امتى بقى. الغسالة دي زي غسالات الامهات بتاعت زمان، قبل ما تحطي فيها الغسيل ما تحطيش الهدوم وبعدين تسيبيها تملى عليها المية، لا، حطي المية بتاعتك الاول، امليها المية وبعدين حطي المسحوق. ولا لو هتحطي كلوركس الوان حطي، لو هتحطي كلور من العادي وهتغسلي فاتح حطي كلور. سيبيها تاخد قلبة والتانية في المسحوق، خلي المسحوق بتاعك يدوب وكل حاجة تدوب، وابدأي بقى وهي بتقلب كده القلبة بتاعتها دي تحط لها بقى الهدوم. في ناس تقولك اول ما بفتحها ما بتبقاش بتقف، لا هي ما بتقفش لو انت عملتيها على الدورة الاعتيادي، يعني هي معانا كده غسيل عادي مش هتقف معاكي ولا اي حاجة. هنا بقى ابتدي ان انا ارجع كده المروحة مكانها، واحط المسمار بتاعي تاني واربطه كويس اهو. بتربطي كده بايديك الاول وبعدين هتستخدمي بقى المفك اللي بتستخدميه اسمه مفك صليبة، عشان المسمار بتاعك ما يبرمش معاكي او يجراله اي حاجة. وبجد الغسالة بقت زي الفل، ودلوقتي هتشوفوا كده وهي بتقلب زي ما انت شفتها في الاول، القلب حتى بتاعتها بقت قوية جدا. خلاص ما خلصتش بقى على كده، لسه بقى نعمل لها الدورة بتاعت ايه التنظيف. حطيت الزرار بتاعها ده ما تخليهوش يضيع طبعا عشان ده بيحمي المسمار. وهنا بقى هستخدم نص ازازة خل بالظبط، انا حطيت النص الاولاني كده وانا بدعكها في الاول بالاسبونجة، وهستخدم هنا بقى في النص التاني نص الازازة التاني، وهبتدي ان انا اشغلها على دورة تنظيف الحوض. هي الغسالة عامة فيها دورة تنظيف الحوض، بتيجي على الزرار بتاع الدورة ده وتبتدي تتحركيه اهو دورة تنظيف الحوض. هتسيبيها بقى كده هي تقعد تملي مع نفسها، وهتقعد بقى تقلب كده تقريبا بتقعد 55 دقيقة في الدورة دي اهو.
شايفين القلبة بتاعتها بقت عاملة ازاي؟ هاسيبها بقى تخلص القلبة دي كلها وتاخد الدور بتاعها وتنضف وتعقم نفسها بنفسها، واقفلها كده بقى وهعمل لها بقى تنظيف خارجي كده بالجلانس ومنديل كده وهلمعها تلميعة محترمة. شايفين بقت زي الفل. وهنا بقى وهي بتقلب كده وكانت خلاص في نهاية الدورة، شايفين بقى القلبة بتاعتها وشايفين برضو لون المية، الخل هينضفها تنظيف عميق جدا، وهتخرج بقى كل الرواسب المسحوق اللي في الفتحات بتاعتها. بس كده خلاص اكون وصلت لنهاية الفيديو. مع السلامة يا حبايبي.